3 مليار دولار من صندوق النقد المصري هيساعدونا علشان نعدي الأزمة بسلام. بس لو بتسأل ده معناه إيه لديون مصر وهنسددها إزاي وإيه صحة الكلام عن إفلاس البنوك، فمن حقك تعرف الحقيقة. علشان كده خليك معانا في الفيديو ده هتعرف كل التفاصيل. أولاً لازم تعرف إننا مش هنستلم قرض صندوق النقد مرة واحدة، بالعكس ده هيحصل على 4 سنين، والشريحة الأولى غالباً هتوصل مصر خلال شهر ديسمبر وبقيمة 750 مليون دولار، يعني ربع القرض. وبالتزامن مع ده مصر اتفقت على تمويلات تانية متقسمة إلى مليار دولار من صندوق الاستدامة و5 مليار من المؤسسات الدولية والإقليمية، يعني الإجمالي كله 9 مليار دولار على فترات متتالية. وخلينا نوضح في البداية إن الديون على مصر نوعين، الأول البنوك والمؤسسات المحلية وده أمره سهل ومفيش قلق منه، والنوع الأهم بقى هو الدين الخارجي بالدولار وده اللي عليه العين. وحسب آخر أرقام الحكومة حجم الدين الخارجي على مصر انخفض ل 155.7 مليار دولار. وفي الوقت نفسه وكالة أنباء الشرق الأوسط نقلت عن مصدر مسؤول إن مصر الشهر اللي فات سددت 1.5 مليار دولار من حجم الدين الخارجي. ولو بصينا على تقارير صندوق النقد الدولي ذات نفسه هنلاقيه توقع ارتفاع حجم الدين الخارجي لمصر خلال سنة 2022 و2023 بحوالي 36.7% و34.7% على التوالي. يعني نقدر نقول إن حجم ديون مصر بنهاية 2022 هتبقى حوالي 172 مليار دولار تقريباً حسب بعض التقديرات. وده بقى ياخدنا للسؤال المهم، هل الديون تجاوزت قدرتنا على السداد؟ مؤخراً أصدرت الحكومة تقرير مهم جداً نفت فيه أي أخبار متداولة عن إفلاس مصر، ووضحت إن حجم الدين الخارجي 34.1% من الناتج المحلي الإجمالي، أما بقى نسبة الخطر فبتبدأ من 50%، يعني احنا كده في الأمان. والأهم بقى إن الديون بتاعتنا متنوعة ما بين قروض وودائع وسندات وتسهيلات ائتمانية قصيرة الأجل، وكمان مخصصات مصر لدى صندوق النقد الدولي، وبرضه مصادرها مختلفة زي المؤسسات الدولية والإقليمية والدول العربية وتحالفات البنوك الأجنبية والصين، وأخيراً صندوق النقد. وطبعاً أنت دلوقتي بتسأل إيه الحلو إننا مديونين للناس دي كلها؟ المطمئن هنا إن ديونك مواعيد سدادها مختلفة وأغلبها ديون متوسطة وطويلة الأجل بنسبة 82%، يعني مش هتتزنق مرة واحدة لسدادها. كمان مفيش طرف معين هو اللي متحكم في ديونك كلها، وده غير ثبات سعر الفايدة على تلتين الدين الخارجي، يعني مهما أمريكا رفعت الفايدة إحنا ملزمين بنسبة محددة لا بتزيد ولا بتقل. طيب هنسدد بقى إزاي؟ المصدر المصرفي اللي اتكلم لوكالة أنباء الشرق الأوسط قال إن إيرادات مصر من النقد الأجنبي اتحسنت الفترة الأخيرة، فمثلا الصادرات المصرية زادت بنسبة 53.1% خلال العام المالي المنتهي في يونيو 2022 عشان تسجل 43.9 مليار دولار. كمان ارتفعت تدفقات الاستثمار الأجنبي المباشر لحوالي 9 مليار دولار، ده غير أن إيرادات السياحة زادت بنسبة 121.1% علشان تسجل 10.7 مليار دولار، إضافة لنمو عائدات قناة السويس واللي متوقع توصل ل 8 مليار دولار على نهاية 2022. وزيادة في الأمان ارتفعت قيمة احتياطات مصر من الذهب لحوالي 7 مليار دولار بنهاية نوفمبر 2022 مقابل 6 مليار فاصل 612 بنهاية أكتوبر. انتوا بقى شايفين ايه المطلوب من الحكومة علشان نسدد ديوننا في أمان ونبطل كلام كل شوية عن شبح الإفلاس؟